احبائي، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير وتكون صحتكم لاباس ان شاء الله، تكونوا دائما في الصحه والسلامه. اليوم جيت لكم واحد الفكره ديال الشميعات هادو اللي كيتعطاو كوم كادو، ولا كيتحطوا في الطبله ديال العروسه، ولا كيتحطوا حتى تزيين في الدار. تحت الطلب ديال بزاف الاخوات عندي كيسولوني كيفاش كيتصاوبوا هاد الشميعات. الوغ اليوم قررت انني نصايب واحد لا فيديو ونوريكم الطريقه كيفاش كيتصاوبوا. علاش لا؟ نتمنى تكون تجيكم فكره سهله. انا سبق لي وجدت هذه ديجا صاوبتها وما كملتهاش. اليوم ان شاء الله نوريكم المواد اللي كنحتاج. المواد اللي كنحتاج عندنا سيغن بي بي او، هذه كتباع في مكاتب ديال الرسامين ديال السيراميك. كاين في الدوغي في لارجونتي، كاينه عند لار دو بانسو. انا نحط لكم في صندوق الوصف فين كيتباعوا بالضبط باش تقدروا تلقاوهم. هادو كيخدموا الناس اللي ما كيعرفوش يخدموا بهم، الناس اللي كيعرفوش يخدموا بالتوب، هادو مزيانين ليهم براتيك بحال الستيلو، يعني كتخدموا بهم بكل اريحيه وما كاينش مشكل، ما كاينش اشكال. الدوغي كيجي غزال بزاف بزاف، كيجي في المنظر زوين وانيق، وكيجي مع الالوان بزاف. انا كنخدم بهاد الكوله هذه ديال السيليكون، كتباع ب2 دراهم 3 دراهم في عند دروكري، تقدروا تلقاوها عند دروكري. وغنحتاج بريكه باش ندوبو. انا ما عنديش البيستولي، سو عندي باللي كاين مقص، غنحتاجو مقص وعقيق بحال هذا كيدير بحال اللؤلؤ، يعني كاين الموين والكبير، و ليستخاص اللي دايرين بحال الحجيرات بيضين، وريدات عاوتاني للتزيين، يعني وريدات كتقدروا ديروهم بحال هذا الشكل هذا باش تبدلوا، يعني بزاف الحوايج. غتحتاجوا السينتات، اي سنته بغيتو، اي حاجه بغيتو على الذوق ديالكم، كيبقى الاختيار لكم. وكيسان، عندكم كيسان هاد الفيغافا، هادو كيتباعوا في درب عمر بحال هكا، باكيه فيها 6 كتبقى لكم. والشمع انا شخصيا كناخذو من ايكيا، سورتو هاد الكبير هذا. والموين الشميعات الموين تقدروا تصايبوهم في الجوا ديال الكانيت، يعني العلبه ديال الكانيت ديال المناضه، تقدروا تصايبوا الصغيورين والموين، وتقدروا تاخذوا غير الكبيره. سنوريكم طريقه ابخي في واحد لا فيديو كيفاش كنصاوب الشمع هذا بالكانيت. الكبيره هي اللي كناخذ من ايكيا، كتجيني سهله وبراتيك، حيت صعيب باش تقادوها في الدار، فريمون صعيب باش تقادوها في الدار. داكشي علاش كناخذها واجده، هي من الفا 55، هي من ايكيا. هادشي اللي غنحتاجو باش نقادو الشميعات ديالنا. انا غنبداو على بركه الله. غنبداو باول حاجه، غناخذ السيغن بي بي او اللي بالدوغي، بيان سور كتكون مسدوده. غادي نحلو لها الداخل ديالها بالمقص، ولا شي حاجه تكون ماضيه باش كنوصل نخدمو بها مزيان. وتبعوا معايا الطريقه مزيان وان شاء الله كلشي غادي يدوز هو هذاك، وان شاء الله تعلموا. من مورا لا فيديو شاركوني بالتجربه ديالكم وخليوها لي في الكومونتير ان شاء الله. كنبدا باول حاجه، كندير نقيطه، اي موديل بغيتو ديروا اللي على بالكم، ما كاينش اشكال. بحال هذا الشكل انا هذا كندير دويرات، كنبقى غادا بشويه عليا. كما قلت لكم هاد لو سيغن كيجي ساهل بالنسبه للمبتدئات، الناس اللي ما كيعرفوش ينقشوا، او الناس اللي كتجيهم صعيبه. هذا كيجي بحال الستيلو، كيجي فريمون براتيك، يعني ما غاديش يجيكم شي حاجه اللي صعيبه. كنتمنى زعما ما يجيكمش صعيب، حيت انا كندير الحنه كيجيني عادي. كنبقى على هاد الطريقه هذه، كنبدا نخدم، يعني نفس اي شكل بغيتو، اي زواقه بغيتو، ما كاينش اشكال. نبقى خدامه على هذا الشكل هذا.
في هذا الاثناء غادي ناخذ الحجيرات هادو بحال البولات هادو بحال اللؤلؤ، هما اللي غنبدا نزوق بهم. تقدروا تخدموا باي حجيرات، اي استخاص، اي عقيق كما بغيتو تقدروا تخدموا به. انا كيعجبوني هادو اللي دايرين بحال اللؤلؤ، تيجيو عاطي المنظر زوين وانيق وشيك. على هذا الشكل هذا كنحطوهم على الزواقه. ديجا كيتبتوا ملي كديروا فوق من هذاك فوق من الزواقه ديجا كتكون صداقه، دونك اي حاجه درتوها فوق منه كتبت، يعني مكاينش اشكال. كنخدم بهاد العاوتاني بالاستخاص، هادو الاستخاص هادو ديال السخون كيجيو زوين، يعني كنزوقوا بهم. علاش كنقولهم ديال السخون؟ حيت هادو نورمالمون هاد الاستخاص كتخدموا بهم مثلا الناس كيديروهم فوق شي توب وكيدوزوا عليهم الحداده او المصلوح باش كيتبتوا كيلصقوا. هادو كنخدم بهم في الشميعات. كاين بزاف الالوان، كاين الابيض، كاين الاحمر، الغوز، اي لون بغيتو ما كاينش اشكال. كيبقى داكشي اذواق. انا تكون طريقه بسيطه وشكل بسيط. دابا غندير الزواقه ديال غنكتب ما شاء الله. بيان سور تقدروا ديروا اي حاجه، انا بغيت ندير ما شاء الله، كيجي مزيون في المنظر بهذه الطريقه هذه. بعد ما كنكملوا الشميعه ديالنا كتكون واجده، غادي نحطوها على جنب وغادي نجيبوا الغيبون في الذهبي، يعني سنته في الذهبي، باش نحاول نشدها، غندورها بهذه الطريقه هذه، وغنشوي شويه د الكولا ديال السيليكون غادي ندوبها باش نخلي ديك الغيبون ندورو باش يثبت ليا مزيان. تبعوا معايا مزيان وشوفوا الطريقه. تقدروا تحبسوا لا فيديو او تبطئوه، كاينه خاصيه ديال التبطيء ديال الفيديو باش كومسا تشوفوا الطريقه مزيان. يعني حاجه سهله، تحطوا غير لاكول وغادي تسدوا بهذه الطريقه هذه بحال هكا وتقطعوا بالمقص. وهنا غادي نوريكم كيفاش نصايبوا البابيون. كلشي ما كاين بزاف الناس ما كيعرفوش كيفاش يديروا البابيون. انا من هنا تبعوا معايا مزيان كيفاش كندير البابيون. كنخشي صبعي بهذه الطريقه هذه، لاحظوا مزيان، ديما كنشد صبعي كنخشيه كندور عليه الغيبون، يعني كندير بحال واحد الفتحه هي اللي كنخشي فيها صبعي، والجهه الاخرى حتى هي كنخشي فيها صبعي. نفس الحاجه كنديرها من هنا ومن هنا بهذه الطريقه هذه. انا كنعاود كنديروا بحال واحد الفتيحه كنخشي فيها صبعي، ونفس الحاجه كنديرها مع الاصبع الاخر بهذه الطريقه هذه. دابا كندير واحد الكروه، يعني خاصنا نديرو كروه علامه فيه، يعني كروه بحال هكا غير كنحطوها، والطرف الاول غنخشيو في ديك الفتحه التحتانيه، غادي نخشيو في الفتحه بهذه الطريقه هذه، وكنسحبو باش كتكب لينا بابيون بهذه الطريقه هذه. كنتمنى تكون سهله. غنعاود نكرر نفس العمليه في باقي الفيديو باش تتبعوا معايا مزيان كيفاش كنصايبوا البابيون ديالنا.
كنبقاو نجرو باش كنصغروا البابيون باش ما تجيناش كبيره وتجينا هي هذيك على لا طاي ديالها. هذه هي الطريقه كيفاش كنصايبوا اون بابيون. كنقطعوا الاطراف باش ما يبقاوش عندنا داك الشيء طويل، وكنضربوا بالبريكه باش الجناب ما يكونوش مسربين، باش ما يتسربوش لنا الجناب. وباش تلصق لنا البابيون ضروري ما ناخذوا لا كوليه سيليكون ندوبوها مره اخرى باش نلصقوا البابيون ديالنا في الشميعه. بهذه الطريقه هذه. نتمنى تعجبكم الشميعات ديالنا. مازال الخير، مازال نوريكم دوطخ موديل، نوريكم موديل اخر ديال الشميعات كيفاش كيتصايب. غنشد الشمعه الكبيره كالعاده، غنشد لاسان ديالي ونبدا نخدم. كندير شويه ديال السيرن وكنلصق العقيقه ديالي، يعني كنديرو نلصقوها حيت هي كتلصق اوتوماتيكمون فيها، حيت الصباغه هذيك اي حاجه درتيها كتثبت فوق منها. كندير شويه ديال الصباغه كندور على العقيق اللي درت، وكنبدا ندير دوك البولات في الجناب ديال العقيق بهذه الطريقه هذه بشكل دائري. هنا كنجيب لو ريبون ديالي باش نديرو الشميعه، الريبون في الغوز. انا شخصيا كيعجبني هاد الكولور هذا غوز بيبي، كيجي فن في الشميعات، كيجي فريمون انيق اليغون، ماشي شرط يكون ديال البنات باش بالضروره. انا كنشد الشريط يعني الغيبون كنشدو بصبعي كنثبتو وكندير لاكول يعني، وكنزير يعني ما كنخليش هاد السينته تكون مرخوفه على الشمعه، فريمون كنجبدها وكنزيرها مزيان. دابا غنعاود نوريكم كيفاش نصايبو لا بابيون. توجور نفس العمليه، يعني كنخشي صبيعاتي وكندير كروا وكنخشي دائما طرف واحد من داك طرف واحد من ديك العمليه وكنخشيها في ديك الفتحه، يعني جهه وحده اللي كتخشى في ديك الفتحه.
فقط. ها حنا كملنا البابيون ديالنا، توجور كنجرو كنسحبوا دائما هذاك الاطراف باش كتغنى البابيون ما كتجيناش كبيره، كتجينا هي هذيك موين حتى في المنظر كتجي كيوت. كنقطعوا الاطراف باش تكون عندنا قصيوره وزويونه. وتوجور كنشدو بريكه غير كنمرروا النار وصافي، غير كنبوسوها مثلا. كنبوسوها ماشي كنحرقوها، غير ريح النسمه ديال النار، النسمه ديال العافيه وصافي. دابا قبل ما نلصق البابيون باش ما تعينكشنيش غنبدا نكتب الدعاء ديال بارك الله لكما وبارك عليكما وجمع بينكما في الخير اون فرونسي. كيجي في النظر كيجي فريمون انيق شيك، فريمون زوين. هذا جو بونس كو ما عرفتش واش غادي يجيكم ساهل ولا صعيب. المهم تقدروا تكتفيو غير بهذا الغيبون وتعاودوا نفس الزواقه هاد الفوق كتعاودوها في التحت الا بغيتو بهذه الطريقه هذه. صافي من كنتهيو من الكتابه كندوزو باش نلصقوا الغيبون ديالنا، البابيون ديالنا. كنلصقوا البابيون ديالنا لاكول ديال السيليكون. كيتباع هذاك البيستولي ديال السيليكون، ولكن ماشي شرط انه يكون عندكم، تقدروا تخدموه هكا تبقاو تذوبوا بالبريكه. هذا مكان الشمعه ديالنا واجده. نقطعوا شويه الاطراف باش ما يجوناش طوال. وهذا هو الشكل النهائي ديال الشمعه ديالنا. كنتمنى تعجبكم الشمعه ديالنا. دابا منين انتهينا من الشمعه ديالنا، هذا هو الشكل النهائي ديال جوج الشمعات ديالنا اللي سبقنا وجدنا. كيجيو بهذا الشكل هذا. بعد ما سالينا من هاد الشمعات غندوزو للشمعه الصغيره. ليت الكندل الصغيره الكيوت كنخدمو بهاد الطريقه هذه. انا كانت مشات لواحد لابارتي من لا فيديو سو كيبان غير هنايا لي ديتاي، يعني ماشي شي زواقات صعاب، غير جوج دويورات كيجيو دويورات، يعني اي واحد يقدر يديرهم. كما قلت لكم السيرن كيجي براتيك، يعني ما كاينش اشكال. كنبداو نلصقوا لي ستراس ديالنا ديال السخون. كنشدد على لي ستراس ديال السخون باش كومسا تعرفوهم، باش ملي تمشيو عند المرقق تقولوا لهم لي ستراس ديال السخون. هادو اللي كيجيو بحال الزجاج، يعني كيجيو بحال الديامون. من سالينا غادي ندوزو دابا نصايبو الغيبون ديالنا. ندوبو الكولا ديال السيليكون توجور نفس الطريقه.
تحلات ليا شنو هي هاد الصغيوره هادي مزروبه على عمرها. وهنا غادي نلصقو البابيون ديالنا توجور بالكولا ديال السيليكون. كنلصقو البابيون ديالنا اللي سبق ليا وجدت. كتجي بهاد الطريقه هذه كتجي فريمون كيوت. كتجي غزاله. على غنحيدو الزائد نجي على هذا الشكل هذا. كنضربوه توجور بالعافيه باش ما يكونش عندنا ما يتسربش لنا الغيبه. ابركادابرا. ندوزو دابا مع المويه. مع مويه توجور غنديرو نيمبورط كل موتيف. تبعوا معايا مزيان هذا الشكل هذا اللي كندير كيجي فريمون ساهل بالنسبه للناس المبتدئين. كتراسيو بهذا الشكل هذا وكديروا غير دويورات. يعني الشكل اللي درتو في الشميعه الصغيره نفسه هو اللي غنعاودو. يعني دويورات كيجيو بحال هادو. بالنسبه لكم نتوما اللي يلاه بديتو جداد هذا الشكل كيجي فريمون ساهل وتيجي حتى في النظر زوين. يعني ما كاينش اشكال كيجي فريمون غزال. يعني ماشي بالضروره تكونوا كتعرفوا تزوقوا ولا غير هذا الشكل هذا اللي كيجي بحال دويورات هكا كيجي فريمون ساهل. يعني ما كاينش زعما شي صعوبه. كنتمنى زعما يفيدكم هذا الفيديو توليو تصايبوا نتوما شميعات وبقوا توليو تبيعوهم. تحركوا شويه مع هاد الحظر الناس المساكن ما خدامينش اللهم يتحركوا بهذا الشيء هذا. نديروا اجر. انا كيعجبني نفيد البنات مثلا اللي ما عندهمش خدمه ما عندهم حتى شي حاجه يتعلموا شي حاجه هكا تفيدهم. يعني غير يتحركوا شويه كوميم شي حاجه شي حاجه كتعرفي ديريها ملي كتجيب لك الفلوس راه كتفرحي. او الا ما بغيتوش كاع تخدموا بهم تخدموا فيهم غير الدار تبقى عندكم في الدار شي حاجه نتوما صايبينها بيديكم. انا شخصيا كيعجبني نصايب شي حاجه بيدي كيحمقني نصايب شي حاجه بايدي تبقى عندي ديكور في الدار. كنكملوا بهذا الشكل هذا. كنديروا هاد لي ستراس هادو ديال السخون اللي بحال الديامون وكنلصقوا. هنا كنطلبوا ديال الناس انني ندير السميات اللي بغاو في لي بوشي. هنا غنكتب محمد ياسين ديال واحد الوليد. نكتب محمد ياسين. الاسماء شويه غادي يجوكم صعب ولكن ماشي مشكل. محاوله تقدروا ديروا محاوله. علاش لا. كندير بهذه الطريقه هذه. وندوزو لي فيغ افان. اول حاجه كنحسبوا على هاد الوجبه هادي نشدو الكاس غادي نعلمو نديرو واحد 3 نقاط على شكل مثلث وغادي نرسمو على هاد الشكل هذا بحال القبه. يعني خصهم يكون ضروري يكونوا متساويين باش يجي الشكل ديال الزواقه متماثل. كنبقاو نزوقو على هاد الطريقه هادي. كنضيفو واحد نقيطه ديال الصباغه باش كنوضعو فيها العقيق من الحجر. ديك الحجيره نحطوها الوسط وكنديرو عاوتاني الصباغه باش كنحطو حداها الحجيرات
الصباغه باش كتلصق لينا دوك الحجيرات ودوك بحال اللؤلؤ وداك الالماس اللي داير بحال الالماس. كنبداو نلصقو على هاد الطريقه. من بعد ما كنساليو الزواق ديال الكاس ديالنا غندوزو البابيون. غنوريكم عاوتاني مره اخرى كيفاش كنعقدو البابيون. كنحاول نوريه لكم شحال من مره باش كتعرفوا تحفظوا لا تكنيك كيفاش كنديروا لا بابيون. كنديروا البابيون نفس الحاجه، يعني ضروري كنديروا بحال هكا، كنقصوا جوج فتيحات كنخشيو فيها الاسبوع ديالنا وكنديروا علامه فيه او كروه، وديما كنشدو طرف واحد وكنخشيو في الفتحه اللي عملنا. بهذه الطريقه هذه كنخشيو طرف وكنسحبو. فيما نسحبو كنزيدو نجرو باش كتقاد لينا الورده مزيان وكتزير باش ما تحلش لينا. كنحاولوا نسحبو ونزيرو، نسحبو ونزيرو. فيما كنسحبو كنزيرو باش ما تكونش عندنا الورده كبيره وتكون ما تكونش دغيا تحل لينا او ميم طون. بهذه الطريقه هذه ملي كنصايبو البابيون ديالنا كنلصقوها في الكاس ديالنا باش كيبقى بهذا الشكل هذا. كيجيو فريمون زوينين وانيقين. اي فوالا، هذه هي النتيجه النهائيه. كنتمنى يكون عجبكم لي موجي لي صايبت ونكون فدتكم. ان شاء الله تصايبوهم في الدار. ما تنساوش تشجعوني. شكرا. Say what you wanna say to me now.